दावत तिलावत कलाम पाक, पाकिस्तान की मारूफ मसरूफ और खूबसूरत आवाज़, छोटी सी उम्र में बड़ा नाम अल्लाह ने अता किया। जनाब कारी मोहम्मद काशिफ साहब मुजफ्फरगढ़ से तशरीफ लाए हमारे मेहमान कारी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलिल्लाहि मुल्कुस समावाति वल अर्द वल्लाहु अला कुल्लि शैइन क़दीर। सुभान अल्लाह। إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار सुभान अल्लाह। واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب। अल्लाह अकबर। بسم الله الرحمن الرحيم ولله ملك السماوات والأرض الله أكبر الله أكبر سبحان الله سبحان الله والله على كل شيء قدير। अल्लाह अकबर। إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب। हक। واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله
ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف
وإذا النجوم كدرت وإذا الجبال سيرت بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت وإذا النجوم كدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار طلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت وإذا النجوم كدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار طلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت
وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما أحضرت بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت صدق